اللي كيكون عندهم الشخير او كيكون عندهم ضيق التنفس خلال الليل، سواء كان رجل او امراه، جربوا مع هذه الطريقه، فهي تعطيكم نتائج متقدمه منذ الاستعمال الاول. ثم ترسم مثلث بهذا الشكل. رسم مثلث بهذا الشكل عجيب وغريب جدا، فقط ترسم هذا المثلث ونعس وغتلاحظ الفرق. لكن حنا غنستعملوا البذور. هنا باش نستعمل البذور غتاخذ اي بذره، سواء كانت ليمون، بذور الليمون او بذور الذره، وكتعملها بهذه الطريقه، يعني الراس الاصغر نحو الاعلى، وكنوضعها بهذا الشكل وكنلصقها. اذا هنا الراس الاصغر نحو الاعلى، فإذا لصقتيها بهذه الطريقه هذه ونعستي غتلاحظ سبحان الله الفرق، بانه الشخير نقص بنسبه 60%. وإلا استمريتي عليه واحد لمده اسبوع فاكيد بانه ممكن ان يتم ازاله الشخير بشكل